محمد بن هادي أمامكم، انتقدت خطبة الإمام وغردوا بها في توتراتهم، قولوا ما شئتم، أنا ما أعرف كيف تجمع كلهم. غرد بها عرفات، وغرد بها عبد الإله، وغرد بها عبد الواحد، وغرد بها هاني، وغردوا بها جميعا وهي مسحوبة عندي بالألوان من حساباتهم الرسمية. ومع ذلك الكذبة يقولون ليس لمحمد بن هادي موقف من الإمام. أي فجور بعد هذا الفجور في الخصومة؟ إذا كان هذا كله وقد نشرتموه أنتم في حساباتكم وتقولون بعد ذلك محمد بن هادي ليس له موقف واضح من الإمام،